واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال اليوم. كيفاش نقلب الموتور منين بغينا ناخذو. ملي تبعتي هذا الفيديو هذا غادي نوريك كيفاش تاخذ الموتور كحريفي وتاخذ الموتور باقل ثمن وما تصيدش وما تضيعش فلوسك. باش تعرف اخويا قبل ما تمشي تقلب الموتور وقبل من هادشي خصك تدخل في بالك ان كاينين شي نقاط في الموتور تنغمضوا عليهم عينينا واخا كيكونوا خاسرين حيت مزيانين لك كيكونوا، وكاين شي حوايج اللي ما تنغمضوش عليهم عينينا بحال ال soudure. الموتور الا كان عوج وكيجر شي جهة، الموتور الا كان مسودي من شي جهة، ال carénage الا كان مهرس بزاف. اما شي pièce اللي صغير هذاك مزيان لك ولكن ما خصكش تبين. غادي نشرح لك مزيان في الاخر ديال الفيديو. اهم حاجة ما عمرك تفاهم مع مول الموتور في التليفون، ديما عرف غير ال barème اللي حاط لك هو شحال طالب في الموتور، وشوف نتايا الثمن اللي باغي نتايا واش كيبان لك كتقدر تشطر معاه. عمرك تحدد مع الثمن حيت الموتور عمرو غادي يبان لك في التصاور. من اول حاجة تندير الدراري انا ملي كنبغي نقلب الموتور هي كنرجع للور بحال هكا وكندير piquet ديال الجنب. الارض عوجه، بغيت ندير بيكيات بجوج نوريكم الطريقة حتى ندير لكم كيفاش كتقلب C 50، وديك الساعة تنمشي لشي الارض plat. هنايا ما لقيتش كيفاش، بغيت شي بلاصة خاوية نتصور فيها على خاطر. المهم ما علينا نكملوا الموضوع ديالنا. كترجع للور بحال دابا الموتور تيقطر من الزيت، الا رجعتي للور غادي يبان لك ها هو. هادي اول point، ولكن هادي ما تندويش عليها، هادي خصني نرد لها البال غير انا وتنتفاهم معاه، وانا تنتفاهم معاه بحال هكا. الثمن هو ضروري كيكون واقف كيبقى يشكر لك في الثمن، وهادي كيشكر لك في الموتور تيقول لك فيه هادي فيه هادي فيه هادي. من الحوايج المهمين الدراري في الصانيه هو انك كتجي هنا، كتجي لهاد البلاصة هادي وكدوز يدك هنا. هاد البلاصة هادي ما خصهاش تكون مفاوته مع هادي، وهادي ما تكونش مفاوته مع هادي، هادي خصها تكون خط واحد. هنا كيبان لك الموتور واش عوج ولا لا. الحاجة الثالثة الدراري هي ال compteur، كنشوف ال compteur واش الموتور ضارب بزاف ولا بان لك عاوتاني ما ضاربش بزاف، الموتور قليل بحال مثلا الموديل قديم مثلا 2020 2021 2022 وكتلقاه ضارب غير قليل، عرفوا راه كان طافي ليها الكابل. حيت كيديروا هاد القضية ديال الموتور كيضرب به غير شوية كيطفى لها الكابل ما كيبقاش يحسب لك ال kilométrage ديالو. carénage من هنا تشوفوا واش كيلعب، تقلبوا بيدك تشوفوا واش كيدير التقرقيب. هاد ال parabole هذا تشدو من هنا تحاول تزعزعو تشوفوا واش مفيكسي مزيان ولا لا. هاد البلاصة هادي حتى هي كتقلبها بيدك. المهم عينك ميزانك، ماشي غير حيت كيميل واحد شوية راه خاسر، خصك تسمعو ما كيديرش شي تقرقيب، تشوفوا واش فيه شي شق من هنايا الموتور. هاد ال garde-bouche هو الدور عليه، تشوف واش فيه شي شق من هنايا. شوف هاد البولونات واش مفيكسين. هاد البلاصة هادي كنتاكد ان الموتور معوش، حيت لا كان الموتور فيه دير شي كسيده خايبة هاد البلاصة هادي غتبان لك عوج. تنشوف هاد ال carénage منا ما كنلقاه لا مهرس لا مشقق. هاد ال garde-boue هذا وهذا كيخصني ندوز للرويد، وقبل ما ندوز للرويد ونديماري تنجي هنايا تنشوف الصوت ديال الماكين. موتور كتخليه pas mort، كتكسيري تسمع واش كاين شي صوت ديال الصوبابات، واش كاين شي تسرسير ديال شي صوت اخر ولا الصوت صافي. كتجي للشاكمه كتشوف واش كتخرج الدخان بحال هكا، خاصك تسمع الصوت يكون الصوت صافي. كتجي هنايا كتسيي هادشي اللي صغير، كتشوف الكلاكسون واش خدام، الضواو واش خدامين، هاد المرايات هادو واش مفارين، ال phare واش خدام، starter كلشي خدام. ديما الدراري ملي كتكون كتبيع وتشري مع شي واحد على شي موطور وكتفاهم معاه في الثمن، ديما دير piquet ديال الجنب ووقفو ورجع وتفاهم انت وياه على الثمن. بحال دابا انايا كون كدير ال piquet central ما كانش غادي يطرا هاد ال plan، مع داير ال piquet ديال الجنب. راجع هنا اللور كنصور فيديو الماكينة البارح، حيت الموطور هذا يلاه تبريبارا البارح، يمكن ما مركبش شي حاجة مزيان، باقي ما عرفتش هاد ال défaut مناش. حتى غنمشي للدار عاد غادي نقلب. كتلوح الزيت، هذا défaut، هذا défaut تقدر انت ما تردش ليه البال الا كنتي داير piquet central. داكشي علاش ضروري ما توقف الموتور في الاول دير ال piquet ديال الجنب. من الحوايج المهمين اللي ما خاصكش تغمض عليهم عينك هو ال carénage، حيت غادي يتقام عليك غالي. الماكينة الا صوبتي فيها شي حاجة غادي تقام عليك غالية، والموتور ما يكونش عوج ولا مسودي. النقطة اللي قلت لكم في الفيديو ديال انه كاين شي حوايج مزيانين في الموتور الا كانوا خاسرين. غادي طيح بهم الثمن. بحال مثلا جيت قلبت الموتور، شعلت هاد ال phare، ما شعلاتش ليا هاد البوله. هاد البوله دايرة غير شي 8 دراهم، 10 دراهم. غنجي مثلا الكلاكسون، غنكلاكسوني، ما غاديش يبغي كلاكسوني ليا الموتور. هذا تا هو الحال ديالو ساهل يتصاوب. هادو ماشي صافي انا غادي نتم جاي ضارب الطريق وجاي مربان، انا خدام ومنكت الخدمة ولا تنقرا وضيعت هذاك النهار وغنقول لا خويا. بحال دخلت شي فيديو تلقايت بنادم تيقول راه لقيتي هادي، قول لي لا الله يعاون، انت اللي ضايع اخويا. بحال هاد الحوايج هادو اللي كيتصايبوا تنحاول كنقص ليه من الثمن وتنصاوب. يعني انت غتضيع نهار على قبل كلاكسون ولا بولا، ماشي شي حاجه، زائد غتقدر طيح بهم الثمن. ملي غادي تجيك كيبان لك الموتور ريقل، كلشي فيه ناضي، كتفاهم انت وياه على الثمن، تقول راه خاسرة فيه هادي وخاسره فيه هادي وخاسره فيه هادي. بحال هذا الدراري، هذا الموتور هذا ناقصه واحد الحاجه، اللي عرف يكتبها في commentaire غنعرفوا حريف. نشوف الماله من هنا واش مسوديه، حاول لعب بيدي هنايا، كنشوفوا واش كطون ديال البلاصة هادي واش مسوديه ولا لا. يا خويا باش تعرفوا واحد القضيه، الخدمة ديال اللي كيكشب ليكم الموتور ملي غتشري عنده، هذيك راه المسؤولية ديالو. هي حاجة وحده ما خصكش دير فيها مكلخ. منيش بغيت تكاتب مع هذاك، ما تخليهش يديك عند هذاك اللي كيعرف، حيت الموتور الا كان مدقوق ولا النوامر اللي فيه ماشي d'origine ولا شي حاجه، غيكون عنده شي واحد اللي تيعرفو لاعبو الفيلم، غادي يضربوا لك الموتور اخويا على راسك. ديما دي الموتور عند هذاك اللي كتعرفو نتايا. ديما التكاتيبه اختار انت عند من غتكتب، حيت اصلا التكاتيبه محسوبة عليك، ديما اللي شاري هو اللي كيخلص التكاتيبه. داكشي علاش سير نتايا عند شي واحد كتعرفو، وماشي بالضروري تكون كتعرفو، غير بيكونش كيعرفو هو، حيت هذاك هو اللي غادي يقلب هاد النوامر، حيت هذيك المسؤولية ديالو والخدمة ديالو. انت تقدر تقلبها تقدر ما تقلبهاش، اما اللي كيكتب هذيك هي المسؤولية ديالو. هنا فين غيصيدك في حاله وحده، انه الا داك عند شي واحد تيعرفو هو، يقدروا يضربوا لك الموتور اخويا، يكتبوا لك، انت ما تعرفش هذا المشكل هذا، يقدروا يكونوا النوامر ماشي هما، داقين ليه شي نوامر ولا شي حاجه. هذا المشكل ما غاديش تعرفو حتى غتبغي تبيع. وملي كنقلبوا ال carénage الدراري وكنقلبوا الروايد ما عوجينش، ال carénage ما مشقق ما مهرس، الماكينة ما فيها لا تسرسيل، ما كديرش قرقيب، دخان ما خارجش من الشاكمه. كنجي للموتور تنكسيري ليه شوية وتنطلق يدي، تنشوف الموتور واش كيجر لشي جهه، واش كيجر لليمين. الا جر لك اليمين عرف الموتور راه عوج لجهة اليمنى، الا جر لك اليسار عرف الموتور راه عوج لجهة اليسار. كنسمع الصوت ديال الماكينة والصافي، واش كنسمع فيه شي تقرقيب، الصوت بحال مبدل. الموتور كنشوفو واش ما كيلعبش، الروايد ما كيلعبو. الموتور الا ركبتي عليه والترخيشي راه كتحس به الا كان فيه شي défaut، الا كانت شي رويده عوجه، ال frein، اي حاجة فيه شي défaut ولا ترخيشي او درتي معاه بالك الموتور فيه شي défaut تيبان. والله يسر الجميع.